واش الدراري والدريات كي دايرين؟ لاباس؟ كلشي هو هذاك مزيان. قبل ما نبداو الفيديو ما تنساوش ديروا like واشتراك باش يوصلكم كل جديد. واش بصح Free Fire و Roblox غادي يتحيدوا من المغرب؟ هذا السؤال ولا كيدور بزاف ديال ال social media وخلى بزاف ديال اللاعبين قلقين. في الايام الاخيرة خرجت اخبار كتقول باللي كاين نقاش داخل البرلمان المغربي على بعض الالعاب الالكترونية ومن بينهم Free Fire و Roblox. السبب بعض المخاوف المرتبطة بالاطفال والمراهقين، سواء من ناحية الادمان او المحتوى الغير مناسب. ولكن دابا خصنا نكونوا واضحين، حتى لهاد اللحظة ما كاين حتى قرار رسمي كيقول باللي اللعبة غادي تنحذف من المغرب. ما كاين غير نقاشات ومقترحات وماشي قرار نهائي، يعني تقدر تلعب عادي وما كاين حتى اعلان رسمي من الشركة ولا من الحكومة كيأكد الحذف. بعض الناس كينشروا الاشاعات باش يدوزوا في ال buzz، ولكن خاصنا ديما نتاكدوا من الخبر قبل ما نصدقوا اي حاجة. دابا السؤال اللي نطرحه عليكم، الا تحيدت شي نهار واش غادي تاثر عليك وفين غادي تمشي تلعب؟ كتب لي في ال commentaire رايك وما تنساش دير like و partage باش توصل الحقيقة للجميع.